مرسيدس اي كيو اي، العربيه اللي حلم اقتناء النجمه بيراود الكل. طيب انا هقول لك ان النجمه دي انت ممكن تقتنيها بمليون 660 ومليون 960، يعني تحت 2 مليون جنيه. العربيه دي واللي كنت اتكلمت عنها اول واحد من 5 شهور وكشفت اسعارها في الصين والناس اتضايقت ساعتها، النهارده معانا على ارض الواقع، ودي العربيه رقم 10 اللي تتسلم في مصر بالسعر ده. النسخه الكهربائيه من اختها البنزين الجي ال اي، وتجربه حصريه معانا وهنكلمكم عنها وعن مميزاتها وعن امكانياتها وبنص ثمنها. مع مدى الشركه بتقول ان هو 619 كيلو، لكن هنكلمكم النهارده عن بتقدم ايه. وادي مرسيدس تحت 2 مليون جنيه. خليك متابع، ما تنساش تعمل شير وسبسكرايب ولايك. مرسيدس اي كيو اي او النسخه الكهرباء من اختها البنزين الجي ال اي. العربيه بتيجي بنفس البلاتفورم وتعتبرها جي ال اي لكن نسخه كهربائيه. الشركه بتقول ان مدى العربيه دي او الباتري تقدر تمشيها في افضل الظروف 619 كيلو، لكن انا اعتقد الرينج ده ممكن يقل من 100 ل 200 كيلو حسب استخدامك وحسب فتح التكييف والسرعه اللي انت ماشي عليها ومقاومه الهواء. كعاده كل العربيات الكهرباء في نسبه هدر، فالعربيه دي ممكن تديك صافي حوالي من 500 ل 520 كيلو في احسن الظروف. لان احنا قدرنا نقيس ده، التجربه مش مطوله طبعا، دي تعتبر انطباعات عن العربيه، لكن قدرنا نقيس ده من الرينج اللي معانا دلوقتي، والتريب كمبيوتر بتاع العربيه اللي مدينا الافرج اللي ممكن نمشي بيه على 68% من البطاريه. العربيه مشحونه 68%، فمن غير فتح التكييف وفي مستوى ظروف القياده دلوقتي تقدر تدينا 412 كيلو ب 68%، وتقدر تدينا 353 كيلو في أسوأ الظروف ومع فتح التكييف ومع الظروف اللي احنا ماشيين بيها. فتقدر كده تقول ان الشحنه ال 100% فعلا تديك من 500 فيما فوق هذا الافرج اللي ممكن تاخده. العربيه بتيجي بنفس البلاتفورم بتاع الجي ال اي زي ما قلنا، لكن بتيجي باداء افضل من النسخه البنزين اللي مش محبب قوي للي بيحبوا يقتنوا عربيات مرسيدس. الموتور ال 1300 اللي معمول بالتعاون مع مرسيدس من نيسان ورينو. نسخ العربيات دي في البنزين من مرسيدس مش النسخ المحببه اللي بيحبوا يركبوها في البنزين ملاك مرسيدس او الناس اللي بتحب تقتني مرسيدس، فتلاقي دايما عربيات شبابيه، عربيه بتاعت بنوته بتاعت شاب، ولكن سعرهم مبالغ فيه. يعني النسخه الجي ال اي الاخت الشقيقه للعربيه دي سعرها 3 مليون و600 في الاسواق دلوقتي. العربيه دي حرفيا بنص ثمنها. العربيه دي بتيجي بموتور كهربائي بيخرج 190 هورس باور مع 385 نيوتن متر عزم، ارقام يمكن تضاهي ارقام البنزين واكتر منها بكتير، وبالذات في العزم ارقام تقترب في العزم باكتر ب 120 او 125 نيوتن متر عزم. فارقام تعتبر متميزه قوي وكويسه قوي، تخلي اداء العربيه دي واستجابتها حلوه، واكسلريشن من 0 ل 100 في حوالي 8 ثواني رغم ثقل حجم من العربيه الكهرباء بسبب وزن البطاريه. فالعربيه تعتبر عربيه متميزه في حته الاداء. العربيه دي تقدر تجيبها لو انت معاك مبادره مغتربين، لان المبادره هتوفر لك علشان الوديعه تقدر تجيبها. لو انت معاك مبادره مغتربين هتوفر لك مبلغ كبير، تقدر تجيبها بحوالي 1,660,000 واصل مصر بالمواصفه اللي هقولها لك دلوقتي. ولو انت ما معكش مبادره مغتربين وهتستوردها شخصي كعربيه كهرباء، الشركه سباركد اي في، الشركه اللي بتوفر لنا العربيات الحلوه دي زي ما وريناكم كده قبل كده الافاتار 12 والفولكس فاجن الاي دي 7 حصري، هم برضه اللي جايبين العربيه دي ومعانا للنهارده للتجربه منهم. ودي 10 عربيه يسلموها من المرسيدس الاي كيو اي خلال شهر ونص، فهم اللي جايبين لنا العربيه دي يقدر يوفروها لك لو استيراد شخصي، علشان الكهرباء معفي جمارك بيدفع فقط 15%. فلما تحط مصاريف الشحن وسعر العربيه هناك ونقلها من المينا هناك والتقليص الجمركي، الرسوم ال 15% يقدروا يوفروها لك بحوالي 1,960,000. فتعتبر عربيه جيده جدا. بعض الناس المستوردين بيجيبوا العربيه دي، هقول لك برضه حاجه معلومه تعرفها ليك، بدون كيلس انتري وبدون سيستم الامبيانت لايت الكامل المميز اللي بيشتغل في الام بي يو اكس على هوايات التكييف وعلى كل اجناب العربيه والكونسول الوسطي اللي بيبقى متميز قوي من مرسيدس. افضل ناس بتعمل الاضاءه المحيطيه فعلا. فبعض الناس بتجيب العربيه دي بدون الامبيانت لايت وبدون الكرسي الكهرباء الثاني اللي جنب السواق وبدون الكيلس انتري عشان يوفر شويه في ثمنها، وبدون الشاحن الاصلي بتاع البيت المنزلي من مرسيدس اللي بيجي معاها اللي خارج من مصنع بكين بنز او بجيم بنز اللي هو مصنع بايك ومرسيدس. العربيه دي خارجه من مصنع بايك الصينيه ومرسيدس، فبدون الشاحن الاصلي. لكن هنا سباركد اي في بيدوك كل حاجه العربيه معاها وبيجيبوها باعلى مواصفه، فده يبقى متميزه. طيب بتقدم العربيه دي من امان؟
بتقدم ستاير الاير باجز كامله، عدد 8 اير باجز، بتقدم سيستم الام بي يو اكس، انت قاعد في جي ال اي بالظبط، بتقدم الابل كار بلاي والاندرويد اوتو والاوتو بارك وحساسات ركنه اماميه، باركنج سنسور امامي وخلفي وكاميرا خلفيه والكيلس انتري والكرسيين الكهرباء والامبيانت لايت وكل حاجه قدامك تقدر تتحكم فيها، انت قاعد في مرسيدس. وكمان الفويس كوماند بتاع مرسيدس الشهير، هي مرسيدس، وتقدر تقول لها تفتح لك الازاز اللي جنب السواق، تفتح لك ازازك، تقفل البانوراما، تشغل المزيكا، تعمل اي حاجه انت عايزها، تشغل الراديو، تشغل النافيجيشن لو انت مشغله. فالدنيا هنا العربيه بتيجي كامله، بتيجي كمان بالماوس وتحكم المالتي فانكشن الشهير بتاع مرسيدس التاتش. فالعربيه تعتبر كامله مكمله مع شنطه كهربائيه، ومساحه شنطه العربيه دي 340 لتر، تعتبر مساحه شنطه مش كبيره، لكن هي العربيه زي ما قلت لك نفس البلاتفورم، فمساحه شنطه تعتبر كويسه على حد عايز عربيه مش جايه تقدم الحجم العائلي قوي، لكن انت واخد مرسيدس ففاليو فور ماني يعتبر كويس قوي. مستوى الجلوس الخلفي جيد جدا، ولكن لفردين، وبسبب نفق الفتيس والمساحه اللي مش كبيره قوي والويل بيز اللي مش كبيره قوي، ناس عارفين الجي ال اي والبلاتفورم بتاع الجي ال اي يعني اتحسن في الجيل اللي موجود دلوقتي عن الجيل القديم في 2015، لكن ما زالت العربيه مش واسعه قوي، فيقدر يقعد شخصين بالغين، الهيد روم كويسه والليج روم كويسه، وطفل صغير في النص، عشان برضه تبقى عارف المساحات وتبقى عندك تخيل بكل حاجه. العربيه بتيجي بمستوى اداء ممتاز واستجابه وريسبونس ممتازين، افضل بكتير قوي من الموتور البنزين، لان دي زي ما قلت لك ال 385 نيوتن متر عزم بينزلوا على محور العجلات فورا، فمديين العربيه دي عزم وتورك حلو قوي قوي قوي، باشاره كهربائيه ما بتحتاجش ار بي ام وعدد لفات محرك زي العربيات البنزين، فبتلاقي الاستجابه جيده جدا. مستوى طبعا استابيليتي العربيه وتوجيهها هو مرسيدس، فمش محتاجين نتكلم عنه، ومستوى العزل رائع، تيجي مرسيدس هنا هتفضل هي مرسيدس. مستوى الخامات جيد جدا جدا، وده مخلي العربيه هاديه تماما. كمان ملاحظ ان التكييف افضل في النسخ الكهربائيه من مرسيدس من النسخ البنزين. تكييف الناس اللي ركبت مرسيدس قوي هيبقوا دايما عندهم شكوى ان التكييف يعني مش بقوه الياباني والكوري، الاوروبيين دايما ما عندهمش حته التكييف المتميز قوي يعني. يمكن بيجو خدت مؤخرا من دنسو اليابانيه، لكن تظل بي ام ومرسيدس مش اللي هم بيدوك تكييف يتلجك. هنا المولد الكهربائي مشغل التكييف كويس ومديله اداء كويس قوي عن النسخ البنزين. دي كانت العربيه اجمالا، وكان الكلام عن الرينج بتاعها وعن بتقدم ايه، وسباركد اي في بيقدموها بالاسعار اللي قلت لك عليها دي، سواء مبادره او استيراد شخصي لاي مصري داخل مصر اللي انت عاوزه، من 1,660,000 لو معاك مبادره كامله بالشاحن الاصلي بتاعها بتاع المنزل، و1,960,000 لو انت ما معكش مبادره وهتدفع الرسوم الجمركيه بتاعتها والشحن والدنيا تمام معاك. فالعربيه متوفره بده. الفيديو ده انا عملته لاني زي ما وعدتكم من 5 شهور لما كشفت سعر العربيه دي على الانستجرام وعملت ريل واتكلمت ان عليها خصومات كويسه قوي ودعم من الشركه بكين او بايك ومرسيدس بنز من الصين وسعر جيد. التجار ساعتها كذبوني، فقلت لهم اول ما تقع تحت ايدي عربيه زي دي انا هوريها للناس علشان يعرفوا ان هم ممكن يقتنوا مرسيدس تحت 2 مليون جنيه. شكرا، وكان معاكم محمود خيري، ودي كانت انطباعات مبدئيه عن عربيه مهمه وعلامه مهمه بسعر كويس وبنص سعر النسخه البنزين. شكرا.